السلام عليكم كل شيء حيالكم. جيتكم اليوم في فيديو باش نحكي لكم ميك اب يس. اخترت لكم دي برودوي توانسه باش نقارنهم بدي برودوي انا نستعملهم في الديلي لايف نتاعي. معناها عنوان الفيديو كيما قريتوه تونيزيان برودكت في اس ماي فيفورت برودكت. معناها اسكو لي برودوي توانسه اللي هما اسوامهم ياسر مغريه معناها sont à la hauteur باش يكونوا un de nos produits préférés. est-ce qu'ils valent leur prix؟ اسكو انا بحاجه رخيصه جوست طيشت فلوسي ولا خديت حاجه تنجم تولي حاجه من لي بريفيري نتاعي، اسكو نولي نجم نستعملها في الديلي لايف نتاعي. تابعوا معايا الفيديو هذه. اول حاجه باش نقسم وجهي لدو بارتي. باش نحط فيها لي برودوي توانسه، بارتي باش نحط فيها مي برودوي بريفيري اللي هما ماهمش توانسه، نجم يكونوا اغلى نجم يكونوا ارخص. اول حاجه باش نبداو بها هي البرايمر. خديت برايمر من إليغون وخديت برايمر اللي انا نحبو نستعمل العاده من NYX. بروميير امبرسيون نحس انه منعرفش كي تشوفوا في الكاميرا نحسوا البرايمر نتاع إليغون بدل لوني، الوغ كو البرايمر نتاعي جست عطاني هكا ان كو ديكلا ان كو ديغراداسيون. اما زلا ما نعرفوش نشوفوا شنو يعطي تحت مع الكونسيلر فون دو تان وكل شيء. في البارتي نتاع المكياج التونسي باش نحط الفون دو تان هذايا من إليغون، فون دو تان انتي سيرم. البارتي هذيا باش نحط هذيا من ريفولوشن. في البارتي التونسيه باش نستعمل بيوتي بلندر هذيا خديتو بالشين. في البارتي الاخرى باش نستعمل بيوتي بلندر هذيا نتاع ريال تكنيكس اللي هو ب20,000 ليترالمون فوا 10 معناها. الكونسيلر من إليغون حسيتو افتح شويه من الكونسيلر الاخر، اما توتالي ورث بالحق. طياره على الاخر تحفون كوفرون يعطي ليكلا اللي لازمو. خديت لي دو طانت هذوما اللي هما ياسر يشبهوا لبعضهم 05 و 06. نحس براتيكمون لي طانت كلهم فاتحين، ما فماش طانت غامقه معناها انا ديجا فاتحه وحسيتو هذا افتح شويه مني انا. باغ كونطخ نيفو كوفرونس وكاليتي وهذاك قداش اليلومين تحفون على الاخر. بلي توا باش نكمل نحط فون دو طان على وجهي الكل. معناها لونتيسيرن إليغون اذا كانك تخمم تحطه هو هكا هو تخرج من غير ما تكمل فون دو طون باش يجيك ياسر فاتح. نحس انه البرايمر إليغون il smooth les pores هكا d'une façon très uniforme. حسيت روحي هكا il m'a camouflé quelques imperfections. NYX نتاعي عطاني هذاك الجلو اللي مستانسه بيه العاده. ما جيم بيان لي في هذه الحقيقه، حسيتو هكا بوكو بلو ترافايي. عرفت كل نهار يمشي هذا في صحيح ولا حكايه كي تحبوا ان بو بلوس دو ايفي ليسون تنجم تستعمل هذيا تحفو. تو فاليد. باش نشوفوا لي بانسو اللي نعملوا بيهم لي بودر. خديت البانسو هذايا من إليغون وخديت البانسو هذايا من روبي كيسز. البانسو هذايا عجبني الحقيقه، لي بوال نتاعو ياسر حنينات ويشد البودغ بالباهي. معناها كي تعمل له هكا تحس البودغ تهرب، معناها ماهوش هذاك اللي باش يفرق لك البرودوي، مش باش يحطه في بلاصتو ويمشي معاك ونمشي اكثر هايلايتر ولا بلوش هكاك اكثر من اللي يمشي بودغ الحقيقه. دونك هذا جوالي. عادي توا لي باليت. انا خديت دو باليت من لا مارك إليغون. بون نوت سبونسورد باي إليغون بيان ايفيدامون، اما حسيت انه لي برودوي إليغون هما اكثر برودوي توانسه دو كاليتي. ما نعرفش اذا كنتم انتم توافقوني ولا لا، حطوا لي رايكم في كومونتير. انا الحقيقه جربت اول حاجه جربتها في إليغون كانت الباليت هذه بيزارمون مانيش بالكبير طول هاي الباليت هذه فيها اون سونتين ماش نحسب هنا. باليت فيها بليزيور كولور بالحق. لي كولور كلهم محليهم، لي كولور كلهم بريسك استعملتهم وكلهم البيغمونطاسيون فيهم كعبات بيان بيغمونتي وفيهم كعبات مش بيان بيغمونتي. اما بور سون بري حسيتها الباليت هذيا تحفونه على الاخر. تري كومبارابل ريفولوشن هذيا تشوكلت اند كرامبري، والحقيقه شوفوا ديفيرونس معناها ما بيناتهم الزوز.
هذه شويه كومبارون لي وبور اتر هونيت هذه سيتي ان كو دو كور. كي مشيت باش نشري وقتها نتفكر جوست غلوس ولا حكايه هكاك حكايه خفيفه معناها اصلا ما هزت معايا اسي دارجون. كهو جاتني المراه قالت لي فما الباليت هذيا وفما الفاغ هذايا مكسر. كي يبدا الفاغ هذاك مكسر قالت لي نعمل لك غوميز دو 15% اذا كانك تحب تشريها. جور كانت ب 50 ايكالك رجعتها لي ب 40 ايكالك. بعد كي جيت نشوف قلت فرج لو نومبر دو كولور وكل حاجات نجم نعمل بيهم سواتشيتها على يدي. جيتي امبرسيوني بالبيغمونطاسيون بالرسمي دو اوف. فوالا هذه المكياج اللي عملته بالباليت هذيك. خذيت ميكس اند ماتش باللي دو باليت هذوما. حقيقه الباليت هذه جو تروف الرابور كاليتي بري هذه احسن من الاخرى على خاطر فيها كونتيتي انورم دو كولور بالرسمي تنجم تستعملهم من هون لين تفد بالمكياج الكل. تنجم تجرب تنجم تعمل بوكو ديسي مثلا فيها البلو هذه تنجم تعمل هذاك توتا لوك بلو اللي هو تو ياسر طوندونس. فما الدوغي هذا اللي هو يوقت اللي يفتق. فما هذا تعمل بيه مكياج ارتستيك برسمي الشيدز الكل هم موجودين باش تنجم تلعب بالمكياج وتعمل حاجات اللي تحب عليهم الكل. الحقيقه الايريزي سون تري تري بيغمونتي. باغ كونطخ هذوما اللي هكا لي كولور دو ترانزيسيون حسيتهم ماهمش كلي بيغمونتي بالبي. باغ كونطخ لي كولور سومبر كيما النوار كيما المارون هذايا كيما البلو كيما المارون غلاسي هذوما الزوز هذوما يسون تري بيان بيغمونتي. جوست هذوما ما نعرفش علاش هكاك زورانهم باش يحطوا طرف من الباليت ماهوش بيغمونتي الله اعلم. الباليت هذه زاد استعملتها اللي هي اون مينياتور من الباليت الاخرى جوست فيها 5 فار. باغ كونطخ جو نو كومبرون با من بارمي لي فار اللي نستعملوهم الكل حطوا لابيس. كان خليو لك روز كان خليو لك ما نعرفش اي شيء اخر نجم نستعملو يظل خير من اللي يخليو ابيض. سورتو ما فيهاش لا روز لا اورانجي لا حتى شيء معناها كان نجمو يزيدو حاجه بوكو بلوز افيكاس. باغ كونطخ البيغمونطاسيون الي توب. كومباري عملت في العين هذه استعملت الباليت هذيك الكبيره نتاع إليغون. في العين هذه استعملت الباليت هذه نتاع ريفولوشن. الحقيقه عندي اون ليجير بريفيرونس للباليت هذه. اما اذا كان يخيروني يقولي اسكو تاخذ الباليت هذه ولا تاخذ الباليت هذه ديفنتلي باش نختار هذه خاطر هذه فيها بليزيور كولور اكثر من هذه نجم نبيع اكثر حاجات. سينو هاكم تشوفوا ديفيرونس ما هيش بريسك ما هيش ظاهره. حاولت نستعمل لي ميم كولور في لي دو باليت. دونك ما نعرفش قولوا لي انتم اسكو فو بريفيري اي شادو نتاع الماركه التونسيه ولا الاي شادو نتاع ريفولوشن اللي هي امبورتي اللي هي مش تونسيه. دونك هو الفرق في الصوم ينجم ياثر على اسكو تاخذ هذيك ولا تاخذ هذيك. اما انا بالنسبه لي قلت لكم اذا كان باش نختار هذه سور في سور. حطوا لي في كومونتير انتم تي اذا كان اخترتوا هذه وقلب اذا كانكم اخترتوا البارتي الاخرى. الباليت هذه نقول لكم ننصح بها برسمي عندك بودجي تري تري ليميتي وتنجم تشري كان 5 فار دونك هذه باش تجيك بارفي. ثاني استعملت البانسو استامبور هذه من ان واي اكس خاطر ما عنديش واحد ماركه تونسيه. واستعملت بور لو كون اكسترن زوز وحيد. هذه من ريال تكنيكس وهذه من إليغون. وهذه يظهر لي دوبل سوم. هذه جو تعمل 8000 ولا 7000 وهذه تعمل دون لي 18 دينار. اذا كانك تلوج على بانسو يخدم لك الكون اكسترن بالبي تحبش توهم في هذه نتاع ريال تكنيكس. هذه نتاع إليغون الفي تري بيان لافير. واستعملت للخط هذيك انا جو في براتيكمون با دايلاينر جوست ناخذ الاي شادو مارون هذيك ونعمل خط صغير هكاك فوق عيني باش يكبر لي عيني. ما نحس لايلاينر ياسر يغلظ ولا يخشن ولا كيفاش. دونك الالتيرناتيف هذيك تحفونه جوست تاخذوا بانسو هكايا بانسو هذيا وترسم بالاي شادو مارون الهايلاينر اللي تحب عليه انت بالانتنسيتي اللي تحب عليها انت. خديت البلوش هذيا من إليغون اللي هو على البيتش في اس. البلوش هذا اللي انا نحبه على الاخر هو من اسانس روزي يويتيني خاطرني بيضه حتى البيش كي نبدا برونزي شويه يويتيني. باغ كونطخ اللي مانيش فاهمه تعليش يعملوا هكا ميغوار اوسي بوتي. باي.
نحس انه الكولور اللي خرجت هما جست الفاضل اللي موجود على الفوشه، ما فهم شيء. حكوا شويه فلوب سيريوزمون ما فهم شيء، بلاستيك ما با فما بيغمونطاسيون. فلوب على الاخر. كان يعرضكم اي بلاش اليغون ما تشريوهش برسمي خسرت فلوس. الحقيقه هو راهو في الاخر كي تحكوا معناه كي تحكوا الفاغ بالبي باش تخرج منه الكولور تنجم تلقى ريزولتا اللي هو مزيان. فاش حسيتو ياسر كومباكت معناها ليميت ما فماش ما تنجمش تخرج اللون. دونك جو غارد الفاراجو هذيا من ايسونس خير بياسر و مش غالي ديجا. لي زيتاب اللي عجبوني في المكياج هي الهايلايتر. ساعات جوست ميم با نحط لا فون دو طون ولا حتى شيء، نحط ضربه هايلايتر شويه جلوس طرف ماسكارا و اوني بري بارتير. اخترت الهايلايتر هذيا من اليغون عالدوغي خاطر نحس في الصيف لي طون دوغي يجونا ازين كي نبداو هكا برونزي شويه وكل. باغ كونطخ في الشتاء جو بريفير لي طون هذوما هكا كي يبداو على الغوز ولا كيفاه. اما بالنسبه لي انا ديما باش نرجع للباليت هذيا، بالنسبه لي انا هذوما راهم سي دي هايلايتر راهو صافي تري بيان لافير. ما عندك علاش اذا كانك تشري باليت فيها ان هايلايتر ما عندك علاش تزيد تاخذ هايلايتر اخر زيت ونحطو. واو توب. في البارتي هذيا باش نحط الهايلايتر هذيا بتاعي اللي هو من وايكون. يقولوا لي انت الحقيقه سي اون ديكوفيرت برسمي سي دو لا توري. باش ناخذوني هذيا هكا باش نوريكم انه سي لا ميم شوز. تنجم زاده تستعملوا هوني هكا تفرج. تو باش نجي البارتي بريفيري نتاعي اللي هي الماسكارا. خديت دو ماسكارا من عند ايسونس الاصفر وهذيا الازرق، وخديت الماسكارا بريفيري نتاعي اللي هو الحقيقه لاكوزي شويه اما انا نموت عليه اللي هو هذيا من ايسونس. من احسن لي ماسكارا اللي شريتهم. رابور كاليتي بري طياره على الاخر. باغ كونطخ الماسكارا هذيا راهو فلوب دو شي فلوب. اصلا الفوشه نتاعو ياسر خايبه، كي تخرجوا هكا تفرج قداش خرج لك برودوي بالرسمي تحسوا ملكز مش نورمال. اذا كنت تلقاو هذيا الاصفر شريوه، الازرق قلت بالكم تشريوه. بالحق اذا كانكم تلقاوها قدامكم هذيا بربي شريوها. 6000 راه 6000 وطايره مش نورمال. ترج لي في اللي عطاهولي على عيني روج ليفر دو شي اليغون، دو روج ليفر ليكيد دو شي اليغون والكريون هذيا. تي هوني اللي عجبوني انا الروج ليفر هذا نموت عليه. هذوما اون كاتاستروف برسمي. اذا كانكم بديتوا مره قدامكم لي روج ليفر اليغون قولوا لي اسكو عجبوكم. برسمي ما نعرفش ما تكستور ما حملتيش بالكل اللي لوغد على الاول وفي صافي يفزتوا ديجا. هذوما ما صار لهمش عام ترش كيفاش ولا هذا ازرق ولا كيفاه. وحتى لا كولور كي تبدا معناها هكا تسواتشيها حاجه بعدك كي تجربها على فمك ما تعطيش حكايه كبيره. وهذا اون كاتاستروف. جربته انا الحقيقه على البارتي الفوقانيه من فمي خاطر عندي اخباس سوري ما نجمش نجربه كومبليتمون. شنو هو هذا؟ ما نعرفش اسكو ترى في بيغمونطاسيون ابين بالسيف لازمني ننزل باش تخرج حاجه. دونك كملنا بور الفيديو هذه. هذوما كانوا لي برودوي توانسه اللي انا شريتهم وحكيت لكم عليهم. فيهم اللي عجبوني فيهم اللي ما عجبونيش بالكل.
كيما لي روج ليفغ اليغون والا الجلوس ليكيد نتاع اليغون حسيتو il ne vaut pas du tout le coup. معناها بالسوم هذاك صحيح يظل يتكلفوا 6000 ولا 5000 ولا 7000 اما 5000 و5000 و5000 مع بعضهم نجم نشري ان بون روج ليفغ ب20000 ولا ب30000 يقعد لي اصلا. انا عمري ما نتفكر في روحي مره كملت روج ليفغ ولا حكايه دونك زايد تقد السيوم وانت فينالمون تستعمل في لون ولا زوز الوان وتنجم تشري واحد خير. ياسر نحب نشجع على المنتوج التونسي وياسر نحب نكونسومي تونسي، اما ساعات فما حاجات ما همش باهين كيما الديسيبسيون تاع الروج ليفغ وكل خاطر حتى لي مارك اللي نستعملهم الاخرين ما همش ياسر بعاد عليهم ومين ما همش ياسر غاليين. غون توب هو الهايلايتر هذايا نتاع اليغون، لو بلو غران فلوب هو الروج ليفغ نتاعهم. بالحق متيقرا من لي روج ليفغ هذايا ليترالمون في البوبيل، معناها هما ولي زوز الاخرين معناها فلوسي طيشتهم. لي بانسو اليغون فال فريمون لو ديتور. اذا كانكم تجوا قدامكم اشريوهم تحفونين تري كومبارابل بالريال تكنيكس كان ما نقولش خير. لونسيغ هذايا تحفون مش نورمال جوست لي ترو كلير بور ما كارناسيون، حتى اغمق شيد ياسر فاتح براتيكمون لي شيد الكل كيبانو. سينون التكستور توب، الكوفرونس توب، جوست خلطوه بان فون دو تان اللي هو الفون دو تان تاعكم ولا ان فون دو تان اغمق منكم بشويه باش يعطيكم لا كولور بارفيت والكوفرونس الايديال اللي تحبوا عليها انتم. اذا كان عندك برشا بودجي كبير هذه تتسمى 40000 تسمى بودجي محترم معناها. اذا كان عندك بودجي كبير اشري هذيا من اليغون الكبيره. سينو كان عندك بودجي صغير هذيا تحفونه الفي لافير سوف الفار هذيا الابيض والترني حكي عليه قبيله هذيا الفي تري بيان لافير. سينو في فما دوطخ باليت في ماركات اخرين ما همش توانسه زادا كي نسون با اوسي شير كو صحيح نحبوا نكونسوميو تونسي اما لازم حاجه تكون فافورابل لينا نحنا. هذه كانت الفان دو ما فيديو، جيسبر لي عجبتكم، جيسبر اللي انا زدتكم حاجه ولا فتكم ولا عطيتكم فكره باش تنجموا تشريو ان برودوي. ما تنساوش تحطوا لي لايك على الفيديو، ابونيفو ا ماشين اذا كان فو نيت با انكور ابوني، حطوا لي في كومونتير توت سوجيستيون تحبوا تحطوها لي والا اي كومونتير والا اي ريمارك تحبوا تعطيوها لي وانا جو سوري على ليكوت ونجاوب عليكم الكل. دونك جو فو فوا dans une prochaine vidéo. نحبكم برشا ونبوسكم برشا. très bientôt.